المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر. بيان صادر من هيئة الرؤية الشرعية التماسا لرؤية هلال شهر رمضان المبارك. فقد ثبت شرعا لدى الهيئة رؤية هلال شهر رمضان المبارك هذه الليلة، وبذلك يكون وبهذه المناسبة نرفع اسم الآيات الدهانية والتبريكات إلى الأمتين العربية والإسلامية بالخير. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا. فيك الأرواح لها عشق يغسل كوثره الأدرانا. تجمعنا كالجسد الواحد، نورت منازل ومساجد. وبك الأرواح لها ألق بالصوم إلى العليا صاعد. أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان. الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا. فيك الأرواح لها عشق يغسل كوثره الأدرانا. تجمعنا كالجسد الواحد، نورت منازل ومساجد. وبك الأرواح لها ألق بالصوم إلى العليا صاعد. بيان صادر من هيئة الرؤية الشرعية التماسا لرؤية هلال شهر رمضان المبارك. فقد ثبت شرعا لدى الهيئة رؤية هلال شهر رمضان المبارك هذه الليلة، وبذلك يكون وبهذه المناسبة نرفع اسم الآيات الدهانية والتبريكات إلى الأمتين العربية والإسلامية بالخير. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. أتانا بعدما غابا وبالنفحات كم طابا ليفتح بالصيام لنا إلى الفردوس أبوابا. أهلا أهلا رمضان
الصبر فجئت لنا أنسا وسرورا وأمانا. فيك الأرواح لها عشق يغسل كوثره الأدرانا. تجمعنا كالجسد الواحد نورت منازل ومساجد. وبك الأرواح لها ألق بالصوم إلى العليا صاعد. أهلا رمضان